أصدقائي المتابعين، أهلا بيكم. فيديو النهاردة فيديو خاص جدا، وطلب مني أكتر من مرة عن صيانة الباور سبلاي. إزاي نبدأ في صيانة الباور سبلاي وتحديد الأعطال وتحديد القطع التالفة. وعملنا أكتر من فيديو، هسيب لكم الرابط في الديسكريبشن، عن أعطال وصيانة الباور سبلاي. ولكن فيديو النهاردة زي ما بقول لكم فيديو خاص جدا، لان النهارده مش هنعمل صيانه لباور سبلاي، ولكن احنا هنبني باور سبلاي من جديد. يعني زي ما حضراتكم شايفين، ده شاحن لابتوب لقيته في الخردة، فقلت نعمل عليه فيديو. مش هنصلح الباور سبلاي ده، ولكن احنا هنعيد بنائه. اكتر من نصف عدد القطع مش موجود، ممكن يكون اغلب اللي موجود ده محروق، يعني هنشيله. طبعا اكيد هيبقى فيه تعديلات هنشوفها ازاي هنعدلها مع بعض، وازاي هنعوض القطع اللي مش متوفرة. كل ده هنشوفه في فيديو النهاردة ان شاء الله. تابعونا بعد الفاصل. الشاحن اللي معانا شاحن لابتوب، غالبا بيكون 60 واط او 70 واط. اول حاجة على دخل الفيشة ال 220 فولت، في فيوز ومكثف فلتر وان تي سي وبريدج دايود. طبعا كل القطع دي هنراجع عليها ونشوفها سليمة ولا ضربة. المكثف 400 فولت مش موجود، هو مكتوب هنا 82 مايكرو فاراد. القيمة اللي متوفرة في السوق بتكون غالبا 100 مايكرو فاراد. إذا أول قطعة مش موجودة هي المكثف. ثانيا الاي سي، اي سي 8 أطراف. في هنا بعض القطع مش موجودة، ممكن مقاومات. الموسفيت مش موجود. النوع ده من الباور شغال ب اي سي اوسيليتور وترانزستور موسفيت. وهنا طبعا قطعة منظم جهد التي ال 431 برضو متشالة. وطبعا في هنا مقاومات كتير متشالة، تقريبا حد كان يعني بياخد منه قطع زي ما حضراتكم شايفين. في مكثفات مش موجودة. هنشوف النهاردة ازاي نستغني عن كل القطع دي وكأننا بنبني شاحن او باور سبلاي من جديد. ده المفروض طرف الموجب، او ده الموجب وده السالب. طبعا هنقيس كل حاجة. معانا هنا مكثف 1000 مايكرو 25 فولت، لان جهد الاوتبوت بيكون في حدود 18 او 19 فولت. معانا هنا دايود، بعض المقاومات. وفي هنا مكثف ضارب، واضح طبعا مكثف ضارب تماما اهو. غالبا بيبقى نفس القيمة. ده 16 فولت. ازاي 16 فولت؟ مكثف تقريبا متشال من مكانه، طلع خالص معانا. طبعا المكثف ده سخن، وبالتالي بيتشال من الأقطاب بتاعته. اللحام بتاعه بيكون سايح مع السخونة. 1000 مايكرو زي ده، ولكن الجهد بتاعه 16 فولت. إذا ده إما حد عمل صيانة وما كانش يعرف، ما خدش باله من جهد المكثف، أو ما كانش يعرف جهد الشاحن، أو هو جاي عيب تصنيع. حتى هو مكتوب على البوردة 25 فولت. وهنا في شوتك دايود، ده بيكون 15 أو 20 أمبير. هنشوفه برضو سليم ولا لأ. طيب إذا هنعيد بناء باور سبلاي من جديد، وهنشوف القطع اللي ممكن نستخدمها. ولكن عشان نحدد القطع لازم في الأول نحدد اي سي الباور. اي سي الباور، مش عارف مكتوب هنا بيانات عن اي سي الباور ولا لأ. أعتقد مش مكتوب بيانات عن اي سي الباور. ولكن عشان نحدد نوع الاي سي لازم ندرس الدايرة دي ونعمل المخطط ليها. لما بقول نرسم الدايرة، انا ما اقصدش رسم الدايرة بالكامل، لان ده طبعا صعب على اي مبتدئ. الجزء ده من دايرة الاي سي. اذا انا اقصد نرسم الاي سي و8 اطراف، ونشوف كل طرف موصل بايه، وبناء عليه هنعرف نوع الاي سي بالتحديد. ولكن انا دايما افضل في النوع ده من الباور اللي بيكون قدرته من 60 ل 70 واط. انا بفضل اي سي معين هيوفر عليك كتير جدا. الاي سي ده 5L038 0R. الاي سي ده 4 طرف زي ما حضراتكم شايفين.
هنوضح مع بعض الأطراف بتاعته وهنقول مميزاته وإمكانياته. مميزاته إن هو 4 طرف فقط، لأن هنا برضو هتلاقي من ال8 أطراف في أطراف موصلة مع بعض، وبالتالي توفيرا للوقت والمجهود هنستخدم الاي سي ده 4 طرف. قدرة الاي سي ده من 60 ل 70 واط، اذا انا مش هستخدمه في باور اعلى من القدرة دي. بمعنى اصح ان لو الشاحن ده 19 فولت فممكن يخرج معاك 3 امبير مش اكتر من كده. اغلب الاجهزة القديمة مش هتحتاج اكتر من 3 امبير، ولكن القدرة بتاعته قدرة كافية جدا. لو الشاحن 16 فولت ممكن يخرج معاك حتى 3.5 امبير او 4 امبير، ولكن لو 19 اقصى حاجة بتكون 3 امبير، وهنجرب ده مع بعض. اذا هنستخدم الاي سي ده، ومن ضمن مميزات الاي سي ده انه في اوفر كارنت بروتكشن وتمبريتشر سنسور، يعني عند ارتفاع درجة الحرارة اكتر من ال 125 او 150 بيتوقف عن العمل. اوتو ريستارت، يعني بيعمل ريستارت اوتوماتيك بعد انخفاض درجة الحرارة او بعد ازالة الشورت. عند حدوث الشورت بيعمل شت داون، وعند ازالة الشورت بيعمل ريستارت وبيشتغل تاني. كمان تيار الستارت اب تيار ضعيف جدا، بيعمل حتى 1/10 ملي امبير، يعني 100 مايكرو امبير، وده تيار ضعيف جدا، وبالتالي ممكن نستخدم معاه مقاومات ستارت اب عالية جدا. يعني ممكن نستخدم مقاومة 180 كيلو او 220 كيلو حتى 330 كيلو، وتغذية او الفول باور هيجي من الشوبر نفسه كتغذية ذاتية. كمان من مميزات القطعة دي اي سي اوسيليتور وموسفت بقدرة مقبولة. التردد بيكون من 45 كيلو هرتز حتى ال 55 كيلو هرتز، ده في الكود لما يكون مكتوب عليه 5L. تعالوا مع بعض نشوف دايرة الاي سي الاول. كده حددنا نوع الاي سي اللي هنستخدمه، وهنحدد الدايرة ازاي هنوصله. بعد كده نقدر نعوض باقي المكونات ونشوف ايه احتياجات الاي سي ده، ونقدر نوفرها له عشان يشغل لنا الباور بتاعنا. ده مخطط بسيط لدايرة الباور، وده الاي سي بالاطراف بتاعته. اول طرف زي ما قلنا احنا عندنا 4 اطراف. الطرف رقم 1 بيكون الجي ان دي او الارضي، يعني سالب الباور بيتوصل بالطرف رقم 1. بين رقم 2 الدرين، والدرين هنشوفه برضو بتوصل بايه. الدرين ده اللي هو درين الموسفت. الطرف رقم 3 بيكون هو الفي سي سي او تغذية الاي سي لتشغيل الاي سي. طرف رقم 4 فيدباك، وده بيتوصل بالاوبتوكوبلر، يعني طرف لمراقبة جهد الاوتبوت. طيب تعالوا نشوف مع بعض مخطط دايرة الباور. اولا عندنا دخول التيار الاي سي. طبعا مش هنرسم فيوز او الام تي سي او دوائر الفلتر، هنرسم على طول البريدج ريكتفاير. البريدج ريكتفاير اهي، ومن بعد البريدج ريكتفاير التيار بيدخل موجب وسالب على مكثف التنعيم. المكثف ده اللي هو بيكون 400 فولت 100 مايكرو فراد. هنا طبعا بيكون الارضي، وهنا غالبا بيكون 310 فولت دي سي، اعلى او اقل على حسب تيار الشبكة عندك. الشوبر بيكون فيه 3 ملفات. الملف الرئيسي اللي هو بيدخل عليه الجهد العالي 310 فولت، وملف مساعد ده اللي بيغذي الاي سي، بيعمل تغذية ذاتية للاي سي، والملف الثانوي ده ملف الاوتبوت اللي بيخرج الجهد بتاع الشاحن. اول طرف من اطراف الاي سي قلنا الجي ان دي. الجي ان دي ده هنوصله من اي طرف سالب للباور، يعني من سالب المكثف الكبير. ده موجب المكثف الكبير، وده سالب المكثف اهو مع سالب البريدج ريكتفاير. احنا هنوصل من التراك ده ارضي او سالب الباور. ده اول طرف هو البن رقم 1. البن رقم 2 هو درين الموسفت. درين الموسفت دايما بيتوصل بالملف الرئيسي وهو ملف الجهد العالي. الملف ده بيتوصل طرف منه مع 310 فولت او موجب المكثف، والطرف التاني هتوصل بيه الدرين. اذا هنا الطرف رقم 1، وهنا الدرين الطرف رقم 2.
طرف رقم 3 وهو الفي سي سي او التغذية. الفي سي سي بناخده من المكثف الصغير اللي هو المكثف ده مكثف تغذية الاي سي. قيمته بتكون غالبا 47 مايكرو فراد 50 فولت. ده قيمة المكثف ده، تعالوا نشوفه مع بعض. 47 مايكرو فراد 25 فولت، غالبا بيكون 50 فولت، يعني ممكن يكون برضو حد غير المكثف ده، لان طبيعي دايما لحام المكثفات بيكون ملامس للبوردة، والبنات دي بتكون قصيرة وما بيكونش بالشكل ده، فغالبا ده برضو حد استبدله. فبيكون 47 مايكرو فراد و50 فولت، ده الجهد بتاعه. المكثف ده موصل بنوعين من تيار تغذية. الأول هو من مقاومة الستارت اب. مقاومة الستارت اب في حالة الاي سي اللي معانا النهاردة بتبدأ من ممكن 120 كيلو حتى 330 كيلو، ولكن أنا أفضل قيمة وسط 220 كيلو. إذا المقاومة دي مقاومة ستارت اب دي بتاخد تيار البدء من جهد المكثف، وبيمر التيار لشحن المكثف. عند وصول الجهد أعلى من ال 12 فولت على المكثف بيمر التيار ده للطرف رقم 3. إذا الطرف رقم 3 هتوصل بيه الفي سي سي مع موجب المكثف. عندنا هنا السالب وهنا موجب المكثف. إذا البن ده هيتوصل مع الطرف رقم 3 من الاي سي. عند استشعار الاي سي 12 فولت او اعلى بيبدأ في العمل وحدوث بلس او نبضات على طرف الجيت، بيوصل طرف الملف ده بالارضي، وهم دول طرفين الموسفيت. ده هيكون يعتبر سورس، وهنا هيكون درين، وبالتالي هيبدأ التقطيع. عنده مرور تيار في الملف الرئيسي، هيمر تيار في الملفات الثانوية، وهو ملف مساعد هيبدأ في تغذية الاي سي ويعمل بالقدرة الكاملة. إذا الدايود ده هيمرر تيار الملف يشحن المكثف، وبالتالي الاي سي هياخد الفول باور بتاعه. طيب اشتغل الاي سي وخرج معانا جهد هنا. طبعا هنا بيكون فيه شوتكي دايود ومكثف، وبالتالي الجهد خرج معانا هنا. بيكون فيه طرف موصل مع التي ال 431 لاستشعار الجهد وتشغيل الاوبتوكوبلر. في طرف من الاوبتوكوبلر بيكون موصل مع الارضي. الطرف ده اهو، ده بيكون موصل مع الارضي، والطرف التاني بيكون موصل مع المفروض هنا الاي سي. هنا هنوصله مع الطرف الاخير اللي هو الفيد باك من الاي سي، وده بيكون رقم 4، طرف رقم 4. والطرف التاني من الاوبتوكوبلر بيكون موصل مع الارضي. طرف هيكون موصل مع الارضي، احنا هنوصل الفيدباك الاي سي مع الطرف التاني للاوبتوكوبلر. تمام. اذا عندنا نقطة رقم 4 فيدباك، نقطة رقم 3 الفي سي سي، وعندنا النقطة رقم 2 الدرين، ورقم 1 السورس او الارضي. النهارده كان فيديو بسيط بنشرح فيه الاي سي ده ومتطلباته واماكن توصيله في الدايره. قبل ما نختم فيديو النهارده، اتمنى الناس اللي بتشاهدنا وبيعجبها النوع ده من المحتوى يعملوا لنا لايك للفيديو، ده بيساعد في الانتشار وبيدعمنا، واشتراك في القناه طبعا وتفعيل زر الجرس. الفيديو القادم ان شاء الله هنشوف ازاي هنوفر القطع او العناصر الالكترونيه اللي بيحتاجها النوع ده من الاي سي، وازاي هنشوف بدائل، وازاي هنشغل الباور ده بجهد يكون مناسب لشحن بطاريات ليثيوم 12 فولت، وبكده نكون استفدنا بالباور ده من الخردة. ثانيا وفرنا جهد مش متوفر في السوق، وهو الجهد ال 13 او ال 14 فولت اللي بتحتاجه بطاريات الليثيوم ال 12 و6 من 10 فولت. انتظرونا في الفيديو القادم ان شاء الله. سلام.